ريحة نفسك الصبح تكون حلوة قوي وجميلة قوي، حطي معلقتين ملح وعصرة ليمونة كبيرة، ومعاها اي نوع معجون سنان انتي بتفضليه، وادمجي المكونات دي مع بعضها. وكل يوم الصبح اغسلي سنانك بالوصفة السحرية دي. ريحة بقك وريحة فمك هيبقى معطر طول اليوم، وكمان سنانك هتبقى جميلة وبقك ريحته حلوة. يلا شجعونا بلايك وشير وفعلوا الجرس واشتركوا في القناة، وربنا دايما يحسن ما بين ايديكم.